هل تعلم ما هي الحيوانات التي طردها الله تعالى من الجنة؟ كل شخص يحب دخول الجنة يضع لايك ويستغفر ربه في التعليقات، فاعلم أن يدك شاهدة عليك يوم القيامة. 1. الطاووس، وذلك لأنه أخبر إبليس عن مكان الشجرة المحرمة على آدم عليه السلام أن يأكل منها. 2. الأفعى، وذلك لأنها قبلت مساعدة إبليس في الدخول إلى الجنة، حيث دخل إبليس إلى الجنة في فم الأفعى واختبأ فيها ودخل للجنة، ولهذا يعتبر الطاووس والأفعى هما اللذان ساعدا إبليس في دخول الجنة بإخباره عن مكان الشجرة ودخوله بها إلى الجنة. انشرها بقدر حبك لرسول الله.